لا في واحد يشتري لا مازوت من الغلا، ولا يحسن يشتري حطب، وخيمة كل سنة بدها ترميم، وإلي قاعد أنا فيها 6 سنين فلا ترمم فيها شيء. الشويدر من برا مشلخة. إذا قاعد برا أنا مثل كأنه قاعد هون بالضبط، يعني ما في شيء فرق بالنسبة لدلف المي. منين بده الواحد يجيبه؟ إذا حق الخبز عم يعسر علي، كيف بده يجيب هذا؟ يعني لا لايلنا لايل ولا نهورنا نهور، اكلين هم هالسنة كيف بدنا نمضيها؟ يا هل ترى بنضل عايشين؟ ما في شو بدي احكي، يعني شو بدي احكي؟